Donc, salam alaikum, une autre fois, moi, m'a dit là sur la possibilité les بنت ليا فريمون اكثر حاجه كنعاني مع هاد الايام هي هاد الكونيكسيون هادي لي فيديو ما كيبغيوش يتصيفطوا لي لايف كونيكسيون ثقيله فريمون شوي ديزولي المهم غنجرب هاد الميثود هادي نشوفو سا مارش و سا مارش با المهم هاد لا فيديو هذا خاص بالنسبه للناس اللي عندهم فورماليزم ماتيماتيك في البروغرام ديالهم دونك فورماليزم ماتيماتيك جيسبر انه يكون كيبان دابا formalisme mathématique. Donc, de la science de la physique quantique, grâce à SMP-S4, ou plus précisément, الناس اللي كيقراو في السملالية والناس اللي كيقراو في قنيطرة والرابع. Je pense هما اللي عندهم هادشي عندهم في البروغرام ديالهم. Donc, la notation de Dirac ou bien ce qu'on appelle formalisme de Dirac. Donc, هاد la partie très importante. Donc, il faut faire attention هذا pour SMP-S4. Donc, plus précisément, formalisme mathématique. إلا كان كيبان لكم غنكمل، إلا ما كانش كيبان لكم ما غنكملش. إلا كان كيبان لكم سكرينيو وصيفطوا لصحابكم في الجروب باش يدخلوا يتبعوا معانا. سي بون، ميرسي دافونس. دونك كوم جو فيان دو دير قلنا أن هذا فورماليزم ماتيماتيك خاص بالنسبة للناس ديال اللي كيقراو في السملالية والناس اللي كيقراو في قنيطره. المهم اللي عندهم هاد الناس بارتي ديالهم راه غنخدم معاهم دابا. بالنسبه للناس ديال بلمسيك راه ما عندهمش هادشي ديال حتى الاساك ان شاء الله. الا كنتو معايا سيل فو بلي سكريني وصيفطوا الله يرحم الوالدين. الا كان كيبان لكم قول لي راه كيبان لينا حتى انا ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. دونك الفورماليزم ماتيماتيك هي واحد هو لي نوسيون دو باز pour résoudre un problème de la mécanique quantique. Donc, et comme vous le savez bien, la mécanique quantique, il y a la branche, les plus ou moins difficile à comprendre. انا دابا اش غندير دابا غادي ندير الفورماليزم ماتيماتيك ولا الفيديو دابا راه كيتصيفط بالنسبه للباكيدون وبالنسبه لي زيكزارسيس ديال باكيدون راه لي فيديو راه خليتهم دابا كيتصيفطوا راه خاصني نبقى نتسنى بزاف ديال الوقت. فورماليزم ماتيماتيك اول حاجه غندوي على ليسباس دي زيتا كوانتيك ليسباس des états quantiques ou bien l'espace du Hilbert. Donc, l'espace, où il fait les états d'Yann. On a l'exemple du chat de Schrödinger. Tout le monde sait ce qu'on appelle le chat de Schrödinger. هو l'exemple اللي كنخدم به انا مع اصحاب الاس ام بي اس 5 نورمالمون الدراري ديال بلمسيك ما عندهمش هادشي في البروغرام. عند صحاب هادشي عند لي زوغتر فاكولتي. لو شا دو شرودينغر عطانا ان اكزومبل باش نفهمو هاد لو برانسيب دو سوبربوزيسيون. قال لنا ان اول حاجه ان لو شا دو شرودينغر سد عليها في واحد البيت وقال لنا في واحد الصندوق دار لنا 1 راسين 2 كوم سا بلس 1 راسين 2 كوم سا يعني 1 راسين 2 كيت في 1 راسين 2 بغا. دونك هاد بلس كنقصدو بها او. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? شرودينغر شنو بغا يوصل لينا؟ اول حاجه بغا يقول لنا اول حاجه ان ليطا دان سيستيم ما كنبغيو بريزونطيوهاش بان فيكتور. نورمالمون حنا كنا كنديرو باغ اكزومبل فيكتور كوم سا. دابا الفيكتور غتولي كوم سا فيكتور كيت هادي كتسمى فيكتور كيت. Donc au lieu d'utiliser هاد لا نوتاسيون on va utiliser هاد لا نوتاسيون كوم سا. شرودينغر قال لنا واحد المشة سدينا عليها في واحد الصندوق لحد الان باقيين سادين عليها ما عرفناش اسكو ديك المشة واش حيه ولا ميته حاليا. دونك بلوس اش كنقصدو ببلوس كنقصدو بها هي او في المات كنقصدو ببلوس هي او سيتادير ان لا بروبابيليتي ان لو شا الي دون ان ايتا سوبربوزي تقدر تكون ميته تقدر تكون حيه. دونك هاد الكويفيسيون اش كنقصدو بها؟ هاد الكويفيسيون الا رفعنا او كاري دونك سي 1 غنسميه سي 1 هو 1 راسين 2. دونك شنو هو لا بروبابيليتي بي 1 شت كتساوي ليا هي سي 1 او كاري هي 1 دومي. دونك هاد 1 دومي قصدنا بها 1 دومي شحال هي 0 ونص هي 0.5 0.5 الا ضربتوها في 100 تعطيكم 50%. يعني لا بروبابيليتي باش ان المشا تكون حي ميته 50% ولا بروبابيليتي باش ان المشا تكون حيه 50%. دونك شرودينغر عطانا هاد ليكزومبل بور بيان كومبروندر هاد لا نوسيون ديال باكيدون. دونك قال لنا ان دون لو شا
elle est à la fois vivant et à la fois mort. يعني ça dépend. تقدر تكون 50 الا شديتي هاد الكويفيسيون رفعتيه او كاري شحال قلنا غيعطيك 1 دومي 1 دومي 0.5 0.5 الا ضربتيها في 100 تعطيك 50%. يعني 50% ميتة او بيان 50% حية. هذه كتسمى لو برانسيب دو سوبربوزيسيون. انا دابا لا ميم شوز نعطيو ليكزومبل ثاني باش تفهمون. دابا انس هو هذا. دونك هادي ليطا. انس فين كاين دابا؟ انس سي 1 يقدر يكون في الدار، نقدر نكون دابا في الدار. بلس اش بلس سي 2 نقدر نكون فين؟ في الكافي باغ اكزومبل. فين نقدر نكون دابا بالنسبه لكم نتوما فاش كتبقاو تيماجينيو هاد ليكا ان انس يقدر يكون مثلا في شي ايكول. انا خديت شحال من بوسيبيليتي 3 بوسيبيليتي، يعني ليسباس اللي خدامين عليه ليسباس دي زيتا ا 3 ديمونسيون. جو دي ليسباس دي زيتا ا 3 ديمونسيون باسكو 3 كا بوسيبل. دونك هاد سي 1 سي ان كويفيسيون. الا شدينا هاد سي 1 ورفعناه او كاري qu'est-ce qu'elle représente? C'est-à-dire, elle représente la probabilité de trouver un S في la maison. يعني شنو هي P1 P1 شتا هي شحال؟ هي C1 رفعها au carré. Donc هاد C1 au carré غنلقاو واحد لا فالور، هاد لا فالور représente la probabilité de trouver un S في الميزون. بليس اش كنقصدو بليس كنقصدو بها او بيان C2 في الكافي. دونك شنو هي P2 الدراري؟ P2 راه هي C2 au carré et C2 au carré c'est la probabilité de trouver un S في الكافي. Plus C3 au carré, c'est la probabilité de trouver un S في l'école. Normalement, un S, خاصنا نديرو ليه comme ça. Un S, comme ça, Victor. Comme ça. Maison taillée, Victor. Rehna Dera, qu'est-ce qu'elle a fait? Au lieu d'utiliser la notation de Victor, elle a utilisé le Victor Kit. Elle s'appelle Victor Kit. Elle doit rams diela. Donc, au lieu d'utiliser le symbole, on va utiliser le symbole. Alors, donc, elle dit, c'est l'exemple اللي كنخدم به مع les étudiants de S5. باسكو هادشي الدراري نتوما ما غتقراو حتى بالنسبه للمنسيك ما غيشوفوش هادشي دابا ما عندكمش بروغرام. هادشي صحاب الناس ديال السملاليه وديال لي زوتر فاكولتي دي سيونس اللي كاينين في المغرب. دونك الا شدينا الكويفيسيون رفعنا او كاري elle représente la probabilité de trouver un S dans la maison. C2 au carré, la probabilité de trouver un S dans le café. Et C3 au carré, la probabilité de trouver un S dans l'école. وهذا كنسميه le principe de superposition. عاودو معايا اش كنسميوه le principe de superposition. Donc le principe de superposition هي واحد الحاجه فاش ما كنكونوش عارفين فين كتكون، ولا ما كنكونوش عارفين واش حيه ولا ميته، ولا ما كنكونوش عارفين واش واقفه ولا جالسه. Vous avez compris. يعني هادو كتسمى état d'un système. Donc un état تقدر تكون الحياة والموت، تقدر تكون بوزيسيون، تقدر تكون فيتاس، يعني كاع اي حاجه تقدر نكونوها ايطا. نعطيكم مثال. دونك ليكزامبل ديال لو سبين. دونك ان اكزامبل 3 pour comprendre هاد لا نوسيون ديال اكزامبل 3. هاد ليكزامبل 3 هو سبين. دونك vous savez bien ان l'électron دونك هذا هو النويو. دونك هذه هو لاطوم. دونك الالكترون يقدر كيدور على الالكترون كيدور على النويو، ياك كيدير ان روتاسيون اوتور دو نويو. ولكن الالكترون كيدور على راسو، ديك الدوره على راسو ما كنعرفوش كيفاش دايره. دونك يا اما كيدور على هاد لو سونس كوم سا، يعني كيدور كوم سا، او بيان كيدور كوم سا. سيتادير عنده دو بوسيبيليتي، يا اما كيدور على اليمين طالع، يا اما كيدور على اليسار نازل، يعني عنده دو بوسيبيليتي. دونك الا كان كيدور على ثلاثه طالع اش غنعطيه بلوس فيكتور بلوس، ولا كان كيدور نازل نعطيه فيكتور موان. متفقين؟ دونك حنا هادي كيت كتسمى فيكتور كيت. حنا قبل شنا كنا كنديرو باغ اكزومبل الا كانت عندي اكس فيكتور كنا كنديرو اكس فيكتور كوم سا. دابا لا، دابا غنوليو نديرو اكس فيكتور كوم سا. vous avez compris. يعني au lieu d'utiliser هاد الرمز on va utiliser هاد لا نوسيون هادي ولا هاد نوتاسيون هادي. دونك جو ريبيت، قلنا ان الكترون كي تورن اوتور دو نويو. الالكترون كي تورن اوتور دو نويو، ولكن على فوا كيدور على راسو. هذيك الدوره على راسو كيفاش كيدور؟ واش كيدور على اليمين ولا كيدور على اليسار؟ دونك كنقولوا ما عرفناش حنا، ما كنكونوش عارفين حنا، غير كنسيبوزيو. دونك الوغ الالكترون اش كنقولوا على الالكترون انه دون ان ايتا سوبربوزي، دونك بلس او موان. الوغ l'état de l'électron هي بلس، هي شحال الدراري؟ هي 1 راسين دو بلس 1 راسين دو موان. اش قصدنا بهاد بلس و موان؟ يا اما غيكون كيدور على راسو فوق، يا اما غيكون كيدور على راسو لتحت. وهاد بلس قصدنا بها او افيك شناهي بروبابيليتي باش انه يدور فوق؟ هي اش؟
il y a un racine 2 au carré. يعني هو الكويفيسيون اللي مضروب في بلس au carré. اللي هو 1 demi. 1 demi هي 0.5. 0.5 إذا ضربته في 100 تعطيكم 50%. Et la probabilité pour que l'électron باش يدور على راسو ولكن لتحت حيت قلنا الالكترون يا اما كيدور كومسا على اليمين يا اما كيدور كومسا على اليسار هي 1 racine 2 au carré égale à 1 demi égale à 0.5 égale à 50%. Donc, on dit que l'électron il est dans un état superposé. Elle est à la fois qui dort plus ou à la fois qui dort moins. Parce que la mécanique quantique, mais qu'on a fait l'état d'un système, c'est pour cela qu'on utilise le principe, ce qu'on appelle le principe de superposition. Il y a un supposé où les cas qui confirment l'électron. Je répète, cette phrase عقل عليها مزيان. كندير كاع les cas اللي يقدر يكون فيها l'électron. L'électron يقدر يكون كيدور على اليمين comme ça. دونك على راسو على اليمين بحال كنسدو يقدر يكون كيدور على اليسار بحال كنحلو حيت دابا انا ما كندويش على لا روتاسيون ديالو على النويو لا هو راه كيدور على النويو ولكن كندوي على راسو مع راسو حيت الحاجه كدور على انتم شوفوا هذا راه كيدور على راسو كيدير هكا شوف دابا هذا كيدور على النويو ولكن على فوا كيدور على راسو واش كيدور كومسا ولا كيدور كومسا الا كان كيدور كومسا كنعطيه ايتا بلس ولا كان كيدور كومسا كنعطيه ايتا موان وهاد بلس كنقصدو بها او في المنطق او يعني الالكترون l'état de l'électron يقدر يكون plus ou bien moins ça dépend tout dépend le système حنا في لا فيزيك كوانتيك ما كنقولوش لا راه بلوس ولا راه ما كنقولوا راه يقدر يكون في ليتا بلوس او بيان في ليتا موان كنعطيو كاع لي كا بوسيبل وكنعطيو لي بروبابيليتي ديال كل كا كنعطيو كاع لي كا بوسيبل وكنعطيو لا بروبابيليتي ديال كل كا متفقين الوغ نعطي ان اكزامبل جلوبال في هاد لي تروك هاد لي تروك دونك الناس اللي يلاه دابا كيشوفوا اللايف تبعوا معايا اللي يلاه دخلوا باش تكملوا معايا دونك هادي كنسمى فيكتور كيت الفيكتور كيت باغ اكزومبل اكس فيكتور كيت الا خدينا 3 ديمونسيون يعني اكس شحال فيها من كومبوزونت فيها 3 كومبوزونت فيكتور كيت كان ريبريزونتيها باغ اون ماتريس كولون دونك انا غندير x1 x2 x3 donc هادي فيكتور كيت un vector kit est représenté dans une base donnée par un vecteur colonne je répète un vector kit est représenté dans une base donnée par un vecteur colonne. Ou la base, اللي كنخدموا عليها غالبا كنسميوها I G K. حنا ما غنديروش فيكتور غنديرو كوم سا. حيت هادي هي الفيكتور عندنا في لا فيزيك كوانتيك يعني شكون يعطيني اكس دابا اكس هي شحال هي x1 suivant le vecteur unitaire I plus x2 suivant le vecteur unitaire G plus x3 suivant le vecteur unitaire K. Alors, le vecteur xi ou le x, donc il y a composante là où la suivant I, plus x2 suivant G, plus x3 suivant K. Comme je répète, au lieu d'utiliser la notation, هذه ديال classique وهذه ديال quantique. متفقين؟ Donc I classique comme ça, I quantique comme ça. Tout dépend اش من ميكانيك بغيت تخدم به كلاسيك كنديرو فيكتور كوم سا كوانتي كوم سا الوغ ان فيكتور كيت هي عندها 3 كومبوزونت علاش خديت 3 كومبوزونت خديت ليكزامبل لا بلي فاسيل هو 3 ديمونسيون يعني هي x1 suivant A plus x2 suivant G plus x3 suivant K et un vecteur kit هذه كيت كتسمى كيت est représenté par une matrice colonne في لا ميكانيك كوانتيك كاينه البغا ديال هذه البغا هي الماتريس لين دونك لو بغا donc bras quand représenté par une matrice comme ça x bras هذه vector bras كتسمى vector bras le vector bras باش كان représenté par une matrice ligne وناش كنحط x1 conjugué x2 conjugué x3 conjugué donc علاش parce que déjà هنا عندي un vecteur colonne فيها x1 x2 x3 donc ملي كنبغي ندوز من ماتريس كولون ماتريس لين كندير كونجيغي وكتولي كسي كتولي ماتريس لين الوغ دابا غنمشي نعرف سكون ابل برودوي سكالير دو دو فيكتور لو برودوي سكالير لو برودوي سكالير هو البغا فوا الكيت هو البغا فوا الكيت اكس مثلا انا كناخذ ليكزامبل ديال اكس دونك هو البغا فوا الكيت x لين سي كوا الدراري هي x étoile 1 x2 étoile هما لي كومبوزونت كندير لهم étoile x3 étoile و x colonne هي x1 x2 x3 دونك هادي شناهي الديمونسيون ديالها 1 لين 3 كولون وهادي 3 لين 1 كولون غتمشي ليا مع هادي ماشي تبقى ليا 1 1 و 1 1 سي كوا سي ان سكالير دونك سي بور سولا هاد البغا فوا الكيت كتعطيني ان سكالير
Donc x1 fois x1 étoile, il y a x1 étoile fois x1 plus x2 étoile fois x2. Donc نضرب هذه في هذه زائد هذه في هذه plus x3 étoile fois x3. شنو هي شي حاجه بغيت شي حاجه étoile درتها معكم ديجا, هي لو موديل au carré x1 au carré plus x2 au carré plus x3 au carré. Donc انا نعطيكم un exemple. Soit le vecteur, c'est un exercice xi donc 0 ou bien 9 suivant u1 i plus 3i suivant g plus 4 suivant k. Donc c'est un vecteur. Ou le vecteur c'est un vecteur quitte. متفقين وهذا الفيكتور كيت هادو هما لي كويفيسيون ديالها صافي. اي سي ان كومبلكس اي حيت اي او كاري كتساوي لي موان 1. دونك هذا سي ان كومبلكس. il ne faut pas mélanger ما بين هاد اي وهاد اي. هاد اي سي فيكتور دو باز, يعني بحال قلنا اي جي كا وقلت لكم ان او ليو دوتيليزي هاد لا نوتاسيون هادي اون فا utiliser هاد لا نوتاسيون هادي. متفقين. دونك او ليو دوتيليزي اي فيكتور كوم سا اون فا utiliser هادي. دونك اي et de الفيكتور في كتساوي ليا 3 suivant i plus 5 suivant g ناقص 3 i suivant k. خويا هادشي بالنسبه ماشي ديال بالمسيك, نتوما ما عندكمش هادشي هاد العام الدراري, هادشي ديال السملاليه ديال لي زوطخ فاكولتي دي سيونس من غير بالمسيك. اوني داكور. دونك قلنا كسي عندها 3 كومبوزونت اي في حتى هي عندها 3 كومبوزونت. انا قلت لك او لا بروميير كيسيون كالكولي لو برودوي سكالير دو في مع كسي. انت في كيفاش عطاوها لك الدراري كيت ياك خاصك بعدا ترجعها بغا ياك. كيفاش غنرجعوها بغا؟ دونك باش نكالكوليو هادي سوا اش غنقول ليه سوا ولا اون بعدا اون شنو عندنا الدراري شنو هي في كتساوي ليا غنحطها على شكل ماتريس كولون هي 3 5 ناقص 3 اي. دونك هل فيكتور في ديالي درتها كولون. شنو هو البغا ديال في؟ البغا ديال في هو فيكتور لين, ولكن فيكتور لين كونجيغي ديال 3 هو 3 كونجيغي ديال 5 هو 5 ولكن كونجيغي ديال ناقص 3 اي هو بلس 3 اي. دونك خاصني نحط الفيكتور ديالي نحطها كولون عاد نرجعها لين ها الفي ديالي. متفقين. وملي كنبغي ندير من الكولون لين كندير الكونجيغي ديال شي حاجه غير تبقى الكونجيغي ديال شي حاجه كومبلكس غتبدل. دونك سالينا دابا من هاد اللي فين هي الفيكتور الثاني اللي هي شكون هي الدراري اللي هي الفيكتور كسي ديجا عندي اش كسي انايا عندي كولون. ها نتوما عطاو لي 9 3 اي 4 يعني عطاو لي كسي غنكتبها نيشان كولون هي 9 3 اي و 3 4. دونك حنا بغينا نكالكولي لو برودوي سكالير ديال في مع كسي سوا الوغ لو برودوي سكالير ديال في مع كسي ايت ايغال في عندي هي 3 5 3 اي كسي عندي هي شحال هي 9 3 اي 4 اي جو كالكول. دونك غنضرب هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي وغادي نحط الكالكول ديالي. متفقين يا شباب؟ دونك ها نتوما كملوا الكالكول. دونك 3 في 9 ديروا 3 في 9 بلس 5 في 3 اي بلس 3 اي في 4. دونك غيخرج لكم اون بارتي ريال و اون بارتي ايماجينير. دونك لو برودوي سكالير هو هاد ليكسبرسيون هادي. متفقين؟ دونك نعطيكم اكزامبل 2 ديال كومون كالكولي لو برودوي سكالير. اكزامبل 2. دونك ليكزامبل 2 غنكتبو على شكل اكزارسيس سوا غنكتب سوا لا باز soit la base U1 U2. يعني U1 شنو هي الدراري U1 شنو كتغوبريزونطي ليه هي I و U2 شنو هي G. متفقين. دونك et on a et soit les deux vecteurs donc phi 1 est égal 3 suivant U1 plus 5 suivant U2 phi 2 كتساوي ليا 3i suivant U1 moins 4 suivant U2. Donc la première question, calculer le produit scalaire de phi 1 مع phi 2. Deuxième question, calculer phi 2 مع phi 1.
دونك غنسنجو واش لو برودوي سكالير كوميتاتيف لا فيزيك كوانتيك ولا لا. غنحسبو في ان مع في دو، في دو مع في ان، ونشوف شنو غتعطيني. متفقين؟ دونك ريبونس اون في ان. شناهي في ان الدراري؟ دونك قلنا هادي كيت ولا بغا؟ كيت. والكيت باش كتغوبريزونطا باغي ماتريس كولون. هاد لي ماتريس كولون، هاد الكويفيسيون هما اللي كندير في الماتريس كولون، هي 3 5. وكندير هنا واحد الصغيره دون لا باز يو 1 اي 2. يعني سيتادير الا بغيت هادي نكتبها على هاد الشكل 3 في يو 1 بلس 5 في اي 2. دونك هادي شناهي البغا ديالها؟ البغا ديالها هي في ان بغا غتكتب على شكل ماتريس لين، ولكن 3 كندير لا كونجيغي ديالها بويسكو 3 ريال، دونك 3 ريال 3 كونجيغي ديال شي حاجه ريال هي نفسها. دونك هنا ندير 3 وهنا 5. متفقين؟ الوغ لو برودوي سكالير ديال في 1 مع في 2 شحال كيساوي لي يا شباب؟ غنحط في 1 هي 3 5، ونحط في 2 شنو هي في 2؟ ديجا في 2 عندي كيت تا نكتب على شكل ماتريس كولون هي 3 اي موان 4 دون لا باز يو 1 اي 2. نحطها على شكل 3 اي موان 4. متفقين؟ باسكو كيت كتكتب على شكل ماتريس كولون نيشان. دونك 3 في 9 هي 9 اي موان 5 في 4. C'est quoi 5 في 4? C'est 40. C'est moins 40. N'est-ce pas? Donc 5 au 5 c'est quoi? 5 في 5 في 5. 5 في 5 شحال؟ لا لا يا هذيك moins 40. دونك 9 اي موان 40. ياك يا شباب 5 في 4 40. ما عنديش مع البرودوي، ما عنديش مع هذا، ما عنديش مع الجدول الضرب. دونك هنايا نحسبوا دابا الثانيه. دونك سي 20. دونك لو برودوي سكالير ديال في 2 مع في 1. شنو هو لو برودوي سكالير ديال في 2 مع في 1؟ في 2 ديجا عندي، في 2 عندي ماتريس كيت. دونك لاحظوا معايا كيت، دونك سي اون ماتريس كولون. اش خاصني نمشي نرجع بعدا؟ خاصني نرجع ماتريس لين. اون كالكول بعدا، اون كالكول في 2 بغا. دونك اون في 2 كيت. شنو هي في 2 كيت يا شباب؟ هاي في 2 كيت هي 3 اي موان 4 موان 4. الوغ في 2 بغا سي كوا؟ هي ناقص 3 اي موان 4. باسكو كيت كولون وهادي لين. ملي كنبغي ندوز من الكولون لين كندير اش؟ كندير كونجيغي. متفقين يا شباب؟ صافي. دونك هذا كيت وهذا كولون. دونك الكيت 3 اي موان 4 ملي كنبغي ندير ليها كولون باردون هذا كولون وهذا لين. ملي كنبغي ندوز من الكولون لين كندير كونجيغي. اور موان 4 سي ان ريال، دونك الكونجيغي ديال شي حاجه ريال غيست لا ميم، ولكن 3 اي كومبلكس، دونك كونجيغي ديالها هي موان 3 اي. الوغ سوا الوغ لو برودوي سكالير ديال في 2 مع في 1 سي كوا؟ دونك في 2 غنحطها هي ناقص 3 اي موان 4 وغنضربها في 1 في 1 كيت. ديجا عندي انا حاسبها ديجا هي 3 5. دونك سي موان 9 اي موان 20. سي بون تري بيان. دونك هذا سي في 2 سكالير في 1. اش كنلاحظوا ان في 2 سكالير في 1 سي با لا ميم شوز كو في 1 سكالير في 2. دونك في 1 سكالير في 2 في 1 سكالير في 2 نو دونك كوا 9 اي موان 20. ولكن في 2 سكالير في 1 شنو عطاتني؟ عطاتني موان 9 اي موان 20. C'est-à-dire que le produit scalaire de la mécanique quantique n'est pas commutatif. Conclusion, n phi 1 scalaire phi 2 n'est pas la même chose que phi 2 scalaire phi 1. ولكن لاحظوا معايا ان وحده كتساوي الكونجيغي ديال الاخرى. هي c'est-à-dire الا درتو لي هذه كونجيغي هادشي كونجيغي، الكونجيغي ديال موان 9 اي هي 9 اي، الكونجيغي ديال موان 20 هي موان 20 حيت ريال. دونك الوغ شنو هو ليغاليتي ما بيناتهم؟ ان في 1 سكالير في 2 كتساوي ليا في 2 وحده كونجيغي ديال الاخرى ايطوال. دونك ايطوال كنقصدو حسب ليا في 2 سكالير في 1 دير ليا كامله ايطوال، وهادشي كامل ايطوال غتلقى راه هو في 1 سكالير في 2. هذا جو ريبيت هادشي ماشي بالنسبه للناس ديال بلمسيك، هادشي ما عندهمش هاد العام حتى الاس 5.
لي زوتر فاكولتي هما اللي عندهم هادشي. بالنسبه لي فيديو ديالكم راه صايبت لكم لي فيديو راه كيتيليشارجاو شباب. الا كان هاد اللايف باين عفاكم وفهمتوا مزيان سيل فو بلاي خليو لي ان كومونتير قولوا لي واش اب هي مزيان ماشي اب راه ما مزيانش. بون شونس بون كوراج بون كونتينياسيون. الا كنتو فهمتوا مزيان راه نعاود معكم لايف اخر نديرو معكم دابا نكمل معكم لي زوبيراتور وندير معكم دي زيكزارسيس. يلا بون كوراج.